الحجر الأحمر من المواد الراقية اللي كيعطي لمسة فخامة ودفء للمكان، وكيستعمل بزاف داخل المقاهي العصرية والفيلات الفاخرة، خصوصا في الجدران الداخلية. أولا، تحضير الجدار. خاص الجدار يكون نقي مستقيم وخالي من الغبرة والرطوبة. إلا كان الجدار قديم، كيتصلح ويتسوى مزيان باش يضمن ثبات الحجر. ثانيا، اختيار الحجر الأحمر. كيتم اختيار الحجر حسب اللون، السماكة والتناسق، ويفضل يكون نفس المقاس باش يطلع الشكل النهائي منظم وفخم. ثالثا، المادة اللاصقة. كيستعمل إسمنت لاصق خاص بالحجر الطبيعي أو خليط إسمنت ورمل مع مادة رابطة، وهذا كيساعد على قوة الالتصاق وطول العمر. رابعا، طريقة التركيب. كيبدا التركيب من التحت للفوق مع احترام الميزان باستعمال الميزان المائي. كيتحط الحجر واحد بواحد مع الضغط الخفيف باش يثبت مزيان. خامسا، الفواصل والتشطيب. كتترك مسافة بين الأحجار حسب التصميم، ومن بعد كتتعمر الفواصل بعجينة خاصة لتعطي مظهرا أنيقا ومتناسق. أخيرا، التنظيف والحماية من بعد التركيب. كيتنقى الحجر ويفضل دهنه بمادة عازلة باش يحافظ على اللون ويقاوم الرطوبة والأوساخ. النتيجة: جدار أنيق قوي وكيعطي طابع فاخر للمقهى أو الفيلا، ويزيد من قيمة الديكور الداخلي. إلى بغيت نفس الشرح بصيغة أقصر أو مكتوب للقراءة الصوتية Voice Over ديال اليوتيوب، قل لي ونوجده لك. والفيلات الفاخرة، خصوصا في الجدران الداخلية. أولا، تحضير الجدار. خاص الجدار يكون نقي مستقيم وخالي من الغبرة والرطوبة. إلا كان الجدار قديم، كيتصلح ويتسوى مزيان باش يضمن ثبات الحجر. ثانيا، اختيار الحجر الأحمر. كيتم اختيار الحجر حسب اللون، السماكة والتناسق، ويفضل يكون نفس المقاس باش يطلع الشكل النهائي منظم وفخم. ثالثا، المادة اللاصقة. كيستعمل إسمنت لاصق خاص بالحجر الطبيعي أو خليط إسمنت ورمل مع مادة رابطة، وهذا كيساعد على قوة الالتصاق وطول العمر. رابعا، طريقة التركيب. كيبدا التركيب من التحت للفوق مع احترام الميزان باستعمال الميزان المائي. كيتحط الحجر واحد بواحد مع الضغط الخفيف باش يثبت مزيان. خامسا، الفواصل والتشطيب. كتترك مسافة بين الأحجار حسب التصميم، ومن بعد كتتعمر الفواصل بعجينة خاصة لتعطي مظهرا أنيقا ومتناسق. أخيرا، التنظيف والحماية من بعد التركيب. كيتنقى الحجر ويفضل دهنه بمادة عازلة باش يحافظ على اللون ويقاوم الرطوبة والأوساخ. النتيجة: جدار أنيق قوي وكيعطي طابع فاخر للمقهى أو الفيلا، ويزيد من قيمة الديكور الداخلي. إلى بغيت نفس الشرح بصيغة أقصر أو مكتوب للقراءة الصوتية Voice Over ديال اليوتيوب، قل لي ونوجده لك.